بسم الله الرحمن الرحيم. إذا ها قد قمت بإعادة إلصاق خيطين، لأن الأولين لم يكونا مناسبين. إذا قمت بوضع البراغي وتثبيتهم في الجزء العلوي كما يبدو. دونك ما بقي لدينا الآن إلا أن نكمل العمل، وكما قلنا في التصليح وفي فتح وإعادة التركيب دائما هناك أخطاء نرتكبها، والمهم أننا نتداركها قبل فوات الأوان. إذا لاحظوا معي هذه القطعة، إنها مشقوقة قليلا في هذا الجانب وفي هذا الجانب. إذا ما علي إلا استعمال الغراء سريع الالتصاق حتى أثبتها وأضعها في مكانها. بضع قطرات تكفي. يبدو أنها لحظة فقط. إذا ما علينا إلا وضع الغراء من الداخل سريع الالتصاق من هذا الجانب. نمسكه قليل حتى يمسك. في الجانب الثاني فقط للمحافظة على هذه القطعة، ريثما أجد قطعة أخرى، أو إذا لم أجد فسأكتفي بإعادة هذه إلى مكانها. والمهم أنها تدوم معنا. إذا سندعها تجف قليلا ونركب. إذا نقوم بوضع القطعة في مكانها هكذا، نمررها ونضعها هنا. إذا سأقلبها في الجانب الثاني. جيد. إذا ما علي إلا إضافة القليل من اللاصق حتى تثبت في مكانها. إذا رأيت أن هذه القطعة لم تثبت في مكانها. طيب، الآن نمرر هذه القطعة الأخرى هكذا ببطء. هذا أحد الخيطين قد خرج، والثاني بقي عالقا بالداخل. سأساعده هكذا. إذن لقد ركبت في مكانه. طيب، إذن بعد ذلك ما علي إلا تمرير الخيطين في هذا المكان هكذا. وأخذ هذه القطعة وأضعها بمكانها كذلك هكذا، وأحكم الإغلاق بهذه كرو، نسميه بالكرو
وهو لمسك القطعة العلوية. إذن ما علي الآن إلا الإدارة قليلا بالبطء، لأن المكان ضيق، ولكن يمكننا إدارته بشكل جيد هكذا. إذن لحظة فقط. إذن هكذا سأستعمل مفكا. سأستعمل هذا لكي أكمل إدارة الباقي ببطء. حتى يمسك جيدا. إذن ها قد انتهينا من هذا الجزء. لاحظوا. إذن بقي لنا الآن التركيب هنا. إما هناك طريقتين: إما أن أترك أحد الأسلاك يمر مباشرة إلى هنا، أو أقصهما مع بعض وأقوم بتركيب مأخذ التيار، خيط التيار الكهربائي الموصل للتيار الكهربائي هنا. لماذا أستطيع أن أفعل ذلك؟ لأن هناك قاطعة ذات هي قاطعتين في نفس الوقت. لدينا قاطعة بقاطعتين. إذن هذا الجزء لوحده وهذا الجزء لوحده. إذن من الأحسن أن أقص وأقوم بالتلحيم هنا وهنا، وأوصل خيط التيار الكهربائي بالأقطاب الأخرى. طيب، سأقوم بتسخين المكواة، وريثما تسخن سأقطع الفيديو وأعود إليكم. إذن في آخر لحظة وجدت خيطا آخر أحسن من الأول وأطول منه، فأردت أن أستبدله. إذن ما علينا الآن إلا تركيبه في هذا الجانب. إذن ندخله في هذه القطعة التي كانت به. أرجو أن يمر هنا. طيب، إذن لا تمر. إذن سأقوم بتغيير الاتجاه لربما. إذن ما علي الآن إلا القص القليل من هذا العازل الخارجي حتى تصل إلى القفل هنا. إذن أعتقد أنه كافٍ الآن. إذن نعيد هذه القطعة للزينة فقط، لا يهم، يمكن أن لا نستعملها. المهم أن المصباح يشتعل، يعمل بكفاءة، وهذا هو المطلوب. طيب، نضعه هنا في مكانه، وأقوم بتلحيم الجزء الأول هنا. ثم التلحيم الجزء الأول. لا، ليس بعد، يحتاج إلى بعض الوقت حتى تبرد. وهذا هنا.
إذن وبقي لي هذان السلكان، سأدعه قليلا، طويلا قليلا، سأقصهما مثلا هنا. لحظة فقط حتى لا أفسد الأمور هنا. إذن وبواسطة الولاعة سأقوم بإزالة العازل البلاستيكي الأول والعازل البلاستيكي الثاني. نقوم بوضع القليل من اللحام. على فكرة فأنتم لستم مضطرين بوضع اللحام كما أضع أنا هنا، وإنما يمكنكم أن تستعملوا فيشات. هناك فيشات تشترى تباع، ويمكنك تركيبها على السلك تركيب الجانب الثاني، إدخالها في القاطعة، وبهذه الطريقة حتى لو كانت ليست لديك لا كاوية كهذه، فيمكنك أن تعمل بكل أريحية، ولا تحتاج إلى اللحام، وإنما لتوصيل الخيوط بفيشات. 4 فيشات تكفي هكذا. إذا نتأكد من أن الأمر جيد. طيب، إنه جيد، سنقوله على هذا الجانب لا يهم، المهم أنه هكذا. إذا هكذا، وما علي الآن إلا وضع الغطاء هكذا. إذا سنضع الغطاء ونثبت بالبلاغي تثبيت بسيط حتى نتأكد من أن الأمور سليمة، وأن الأمور سليمة والمصباح يعمل. إذا أظن أن 3 براغي كافية. إذا ما علي الآن إلا إحضار لمبة فقط، ريثما أجد لمبة وأعود. إذا ها قد وجدت لمبة، سأضعها في مكانها. لمبة من ليد، نوع ليد 10 واط. إذا سأقوم بوضعها في مكانها هكذا. أعتقد أن الأمر كافي. إذا هكذا، ثم ما علي إلا وضع القابس. اشتعلت، لحظة فقط، سأطفئ. إذا نجحت العملية. سأطفئ، سأشعل مرة ثانية. إذا هكذا نكون قد أصلحنا هذا المصباح المكتبي. وبالمناسبة هنا أستطيع أن أضع قلم من الأقلام. لربما في يوم من الأيام سأكتب أمورا تهمني. شكرا على المتابعة، وإلى الملتقى. شكرا على المتابعة. لا تنسوا أن اللايك والمشاركة والاشتراك بالقناة، لأن هذا الأمر سيساعدني من الناحية النفسية على مواصلة العمل، مواصلة تقديم الفيديوهات. وهذا الدعم والاشتراك
يرفع من معنوياتنا. شكرا على المتابعة، وإلى اللقاء.